رانا في فيقي، normalement تعرفوها جاي بومرداس، 7 كيلومتر على بومرداس. plage الله يبارك، parmi les meilleures plages في Alger، هنا في Alger بومرداس. هي des cabanes صغيرة، الله يبارك، منظر ما شاء الله. وراني فوق الجبل، شوف واحد 300 متر على البحر، راني وحدي. ما شاء الله روعة. la plage ما شاء الله، la plage ولا أروع، فيها مناظر طبيعية، les plus beaux paysages naturels. شوف سبحان الله اللي رسم هذا المنظر هذا ما شاء الله. ولا أروع. هنا c'est un village touristique، village touristique à بومرداس، mais l'autorité تاعنا ماشي مستكلفة به كيما لازم، كون دارتلو كيما هما راهم مغلوقين. هادو النفاس هادو نزيدو نمشيو في الأدغال كيما في الأدغال تاع فيقي. هادو هما الأدغال، شوف ما شاء الله. ما شاء الله مناظر الله يبارك. هذه كاع l'autorité تاعنا باش تمدنا في حقها. شوف ما شاء الله غابة فيها بحر، وما تنساوناش ب les j'aime و abonnez خاوتي، راني محتاجهم باش نزيدو les vidéos على. والله غير قوة. كاين هنا même les parkings، شوف الطوموبيلات، راني مع الريح على بالي بلي بلاك ماكمش تسمعوا مليح. اسبانيا mais هما خدمو بلادهم. ما شاء الله 13 الناس ماشي الدولة، c'est dommage. والله ما شاء الله. شوف فيكي خاوتي، ما تنساوناش abonnez حبايبي، abonnez abonnez abonnez، بارك الله فيك. C'est la plus beau plage que j'ai jamais vue en Algérie. فيكي والله غير منظر ما شاء الله. C'est magnifique. C'est magnifique, c'est magnifique. On dirait c'est الله يغفر لنا في أوروبا، الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله. ما تروحش كاع من أجمل ما شاهدت.